بحضرنا الآن حمزة الواتي المنسق العام لكاباس ناجحي كاباس 2017. أهلا وسهلا بك حمزة. مرحبا بك، شكرا سلمى. حكينا شوية على الوقفة الاحتجاجية، شفنا الشعارات تأكيد على تثمين التكوين، شنو معناها للسادة المشاهدين اللي ربما ما عندهمش إلمام بقضيتكم؟ احنا اليوم عملنا الوقفة الوطنية ضد 37. عندنا توا عامين معناها نتحركوا ونحتاجوا. من الاول كنا طالبين معناها حقنا في الانتداب. السيد الوزير معناها صرح في التلفزه الوطنيه انه في البرنامج هذا انه التثمين نتاعنا هو الانتداب. ما دام ذكرت البرنامج هذا وتصريح السيد الوزير، شنو رايك نقاطعك شويه نشوفوا التصريح ونرجعوا للرد والتعقيب باش تبدا الامور دقيقه اكثر. يكون احسن. تفضل السيد المخرج طارق. فهمنا ايش قلنا ماكش باش تعمل تكوين الماجستير اللي باش يقعد عامين واش في الجامعه وربما تتقبل وربما ما تتقبلش. قلنا الناس الكل هتتقبل والناس الكل يقع انتدابها والناس الكل تدخل في سبتمبر 2019 يدخلوا اساتذه تعليم ثانوي. سبتمبر 2019 هذا مش يدخلوا سنه اولى ولا سنه ثانيه متربص. يدخلوا الكل اساتذه تعليم ثانوي. متربص سنه اولى متربص سنه اولى. وهم تكونوا عامين المفروض يدخل متربص سنه ثانيه في الوظيفه العموميه. حتى كي تدخل متصرف متربص سنه اولى لابد. هذيك القانون نتاع الوظيفه العموميه واضح. هو يحتاج بقانون الوظيفه العموميه رغم حاولت نساله مرتين علاش متربص سنه اولى مش سنه ثانيه كيما انتم طالبين. انا عندي امر حكومي عدد 2112 لسنه 98 مؤرخ ب 30. الامر الحكومي هذا شنو فيه؟ يقول يقع تخفيض عدد سنوات التربص الى سنه لمن للي معناها عملوا تكوين بسنه. يعني عدد سنوات قبل الانتداب ينقص التربص عدد سنوات التربص الى سنه. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه، السيد الوزير هو استاذ قانون. عندي محضر جلسه عمل بمقر وزاره التربيه لمكتب لجنه الشباب والشؤون الثقافيه والتربيه والبحث العلمي وفريق عمل التربيه صلب اللجنه مع السيد الوزير التربيه والتنسيقيه الناجحين في المناظره حول إضراب الناجحين ومناظرة الدخول إلى مرحلة التكوين في الماجستير المهني. هذايا فيه سنة ثانية تربص. وعد من الوزير بسنة ثانية. سنة ثانية تربص. إذا هي ما هيش قانونية كيفاش يتعاد بها السيد الوزير في محضر جلسة؟ هو قال قانون الوظيفة العمومية، يعني المسألة أعطيتك في القانون أشمل من في القانون وزارة التربية. أعطيتك الأمر الحكومي لسنة 98 اللي يستند على قانون الوظيفة العمومية 112 لسنة 98 نفس السنة. اللي يعملوا عام تكوين قبل الانتداب ينقصوا لهم عام تربص. أنتم عملتوا عامين؟ عملنا عامين، عملنا 3 شهور تكوين نظري من غير معناها مجانية و9 شهور تكوين تطبيقي. احنا التثمين نتاعنا طالبناه السيد الوزير انه باش يمتعنا بسنه ثانيه تربص. يعني باش تدخلوا طول سنه ثانيه تربص كيما اي يعني انه الترسيم يكون اسرع. الترسيم يكون اسرع والمطلب الثاني انه يمكننا من شهاده الماجستير في علوم التربيه. سيد الوزير يغالط في الرأي العام أنه كنا باش ندخلوا في ماجستير في وزارة التعليم العالي وباش معناها تصير فما نجاح ورسوب وما نعرف شنو. المناظرة ذي تفتحت في عهد سي ناجي جلول. خرج في قبة البرلمان صرح أنه باش يقع انتداب 3000 أستاذ. العدد الصحيح 2910.
لكن احنا نجحنا 2356 لانه فما امر حكومي ينظم المناظره هذه. ما فماش اتفاقيه بين وزاره التربيه ووزاره التعليم العالي في موضوع الماجستير. اي سي ناجي جلول قالوا ذوما باش يتكونوا في مراكز خاصه بهم باش يتمتعوا بالانتداب نتاعهم، بعد ما يكملوا العامين تربص يدخلوا اساتذه اول. بعد الوزاره انقلبت على المناظره وقت اللي شدها سي سليم خلبوس بالنيابه، وكان هو نفس وزير التعليم العالي عمل مناظره، عمل اتفاقيه مع روحه. الاتفاقيه ذي غير ممضاة من سي ناجي جلول، والتو الحكومه طلبناها باش تفتح تحقيق، والتو ما فتحت التحقيق. الاعتمادات نتاعنا تحولت لوزاره التعليم العالي، والتو الاعتمادات هذه ما فماش. يعني احنا نورمالمون من 2017 منتدبين، لكن راعينا ظروف الدوله انه ما فماش فلوس، وراعينا انه عندها ضغوطات من صندوق النقد الدولي، وتنازلنا وقبلنا بالانتداب في 2019، لكن لازمنا تثمين، لانه تثميننا استحقاق. فما ناس اخرى دخلت تحت ما يسمى تسويه وضعيه، دخلنا كيفنا كيفهم، ما عملوش انتداب، ما نجحوش في مناظره، ما تعبوش كيفنا. لازم ناجحين، زدتوا تكونتوا اكثر وزدنا تكوننا. هو مش وقت ضايع، التكوين ديما مكسب. تكوين بالطبيعه احنا بالعكس احنا عطيناه اهميه. انا واحد من الناس من تابع مندوبيه جويه للتربيه بالقصرين من معتمديه سبيبه، نمشي 80 كيلومتر في التكوين النظري باش نوصل للكريفوك مجانيا 20 دينار، يعني 3 ايام في الجامعه كل يوم 20 دينار، وفي رمضان باش نتكون، وعطيته اهميه. وتكونت يعني في الطرق البيداغوجيه الكل، في المقاربات البيداغوجيه الكل، اللي هذا ما عملوش حتى استاذ تعليم ثانوي في تونس، لانه هذه اول دفعه واول تجربه في تونس، وهي ثمره الكابيس، هي النموذج المثالي للكابيس. الرد وصل اليوم، تفاعلش معكم حد من الوزاره؟ قابلتوش مسؤولين؟ اليوم كالعاده احنا وزاره التربيه ديما فما جحافل من الامن، ديما فما تدخل داخليه، لكن تمكنا من موعد يوم الغد 9 صباحا مع السيد الكاتب العام سي نور الدين برجب لوزاره التربيه. تعليق او تفاعل سريع يوسف. الازمه الصامته هي يسميوها، او ربما ازمه التعليم في عموميتها غطت على قضايا مثل قضيه كابيس 2017. هذا في وضعيه، معناها وضعيه اساتذه مؤجلين معناها، نعم. او بالاحرى هم ايضا عاطلون عن العمل، او في بطاله مقننه، يعني على اعتبار وانه يفترض انهم يدرسوا الان، ولكن نعم. المماطله هذه في انتدابهم كي ذكر هو منذ قليل، ويلزم نقولوا هذايا معناها حتى نعرف وانه القرار الوطني نتاعنا ما هواش قرار سيادي في جميع الخيارات نتاعنا. كي نقولوا انه عندنا نقص نتاع اطار تربوي بين اساتذه ومعلمين في حدود 18,000 استاذ ومعلم، هذا معطى واقعي، ولكن الدوله لا تستطيع، الحكومه لا تستطيع الانتداب. لماذا؟ معناها ما تنجمش تقري اولادها الدوله. لماذا؟ لأنها عندها إملاءات أيضا، وهذا اللي يطرح العديد من نقاط الاستفهام. مشاكل التربية وتوفاش في الحقيقة والتعليم ربما يتجه إلى وضع كارثي دون تهويل، نقول هذا لأنه للأسف تلك حقيقة الأشياء. كلمة الختام حمزة، تفضل. بالنسبة عندنا إشكال آخر، السيد الوزير قال لي أمورنا واضحة. احنا عندنا أمر حكومي فيه انه نتمتعوا من 15 سبتمبر بمنحه شهريه قدرها 400 دينار خام، وتغطيه اجتماعيه وتغطيه صحيه. احنا الوزاره بعثت لها مراسله في 30 اوت 2018 انه عندنا حاله مستعجله، عندنا مريض بالسرطان لازموا معناها تسريع في الاوراق نتاعو. عاودت له في 26 سبتمبر مراسله اخرى، توفى زميلنا في اخر اكتوبر، والوزاره ليومنا هذا لا اعطتنا لا المنحه لا التغطيه الصحيه، مع العلم انه وصلنا لها انه مازالوا فما 3 اخرين مهدين بالموت، والوزاره التو ما لقت حل. ان شاء الله هذا النداء الانساني والصحي يكون وصل للوزاره ومسؤوليه، واكيد في متابعه للبرنامج. هذا حق الرد، ليس منة من احد.
حقكم في المرفق العمومي. شكرا حمزة شكرا. الواتي مرة أخرى، المنسق العام لناجحي كاباس 2017. أهلا وسهلا بك. شكرا. نمضي مشاهدينا الأعزاء لموضوعنا الأول، الأملاك المصادرة. موضوع متشعب في الحقيقة، عقارات يفوق عددها 600، سيارات ويخوت ومساهمات في شركات عدة، مليارات هي قيمة الأملاك المصادرة. لكن هذا الملف ما يزال يثير الكثير من الجدل حول مآله إثر كل هذه المدة بعد الثورة. نفتح هذا الجدل والنقاش عقب تقرير يرصد أهم معالم هذه الأزمة الصامتة، إذا نجم نقول، تقرير لأيمن العبيدي، ونعود مع المعنيين لمناقشة هذا الموضوع المهم.